أهلا بكم حبايب قلبي، عاملين إيه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. معانا النهاردة فيديو جميل جدا. تعالوا نعرف النهاردة مشاعر حبيبك في البعد عنك عاملة إزاي، يعني إيه مشاعره من ناحيتك. ده الفيديو بتاعنا النهاردة، وعايزين نعرف برضو تتصرفي إزاي مع الراجل اللي مشغول على طول عنك، اللي هو بيخترق كده أعذار. وكل شوية أنا مش فاضي مش فاضي مش فاضي. الشخص ده تتصرفي معاه إزاي؟ يعني تتجاهليه ولا تلحي عليه ولا تتقلي؟ يلا بينا نشوف مع بعض كده ردودكم علشان نفيد بعض. ويلا بينا على سؤالنا تاني النهارده على الفيديو بتاعنا. مشاعره ايه في البعد عنك؟ يلا بينا، معانا مجموعتين وبالحروف طبعا وبالاحجار. المجموعه الاولى والمجموعه التانيه، حط طقطق على الحجر او حروف اسم الشريك اللي انت داخل تسمع عنه. ويلا بينا. معانا الحجر الاسود دوت، معرق كده ببيج. طاقته جميله برضو. حروف اسم الشريك اللي انت داخل تسمع عنه القراءة. ألف ت خ ص ك ش ف ي ه ر ط م ذال عين. دي حروف اسم الشريك. المجموعة التانية البني في بيج ده، طاقته برضو جميلة. يلا بينا. س ج واو نون ق ز س ظ ضاد ب غ لام د ح. دي حروف اسم الشريك المجموعة التانية. يلا بينا، أظن كده اخترتوا قدامكم كده ثواني الاختيار. يلا أصحاب المجموعة الأولى، إيه مشاعره في بعده عنك؟ المشاعر الحبيب، يلا بينا كده نعرف مشاعر الحبيب في البعد إيه بالظبط. وتتصرفي إزاي مع الراجل اللي بيخترع لك أعذار وعلى طول يقول لك أنا مش فاضي، على طول تعبك كده، يعني تتصرفي معاه إزاي؟ يلا نشوف هنا مشاعر حبيبك في البعد عاملة إزاي. هو بيحبك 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 قوي، ومتعلق فيك قوي. مشاعره كلها اشتياق ليك. منهار في البعد عنك، هو منهار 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 منهار. يا رب كده كل الكروت واضحة. آه، هو متعلق قوي في حبك، مش عارف يتخطاك مش عارف يتخطاك. احنا بنسمع مشاعره هو في البعد عامله ازاي. مش عارف يسيب العلاقه ويمشي، عايزك. هو بيحبك، لسه بيفكر فيك لحد دلوقتي. مش هين عليه ان هو يتخطى العلاقه ويمشي. بيراقبك، قاعد عمال بيبص عليك، عمال يبص ويراقب فيك، مش عارف يتخطى مشاعره ولا العلاقه. منهار من جوه على فكره، منهار من جواه. حاسس ان هو مش مبسوط، حاسس ان هو متدمر، حاسس ان هو نفسيته تعبانه. انا ازاي عايش من غيرك؟ ازاي عارف اكمل من غيرك وانت بعيد عني؟ دي مشاعره. انا داخله دلوقتي على طاقته ومشاعره، انا بهكر طاقته، بهكر مشاعره، بسحبها. عارف ان في فجوه بينكم، عارف ان في خراب حاصل، عارف ان هو بيعترف لنا ان في خراب حاصل، في دمار، في فجوه بيننا احنا الاتنين، احنا بعيد عن بعض. وده مزعله وده مزعله، بس هو متقيد في العلاقه، مش عارف يتخطاك، عشان كده قاعد عمال بيراقبك. دي مشاعره. مشاعره كلها حب على فكره. عارف ان انت معاك الحب الاساسي، بيحبك حب مش عارف ينساه. يعني هو بيقول لك في مشاعره انت الحب الاساسي، انت الحب اللي عندي، اللي ما ينفعش احب تاني غيرك. بيعترف لنا ان هو مهما يحب مش هيحب الا انت. يعني هو مش عارف اصلا يحب حد تاني. على فكره هو ما اتبرمجش مع حد غيرك، مش عارف يتبرمج. بيراقبك، قاعد عمال بيبص عليكي، بس مستني كمان وقت مناسب معين يجي يتكلم معاكي. مشاعره بيقول لك ان انت الست الحلوه، الست الجميله، الست الطيبه، الست اللي معاها كل العوامل الحب. بصي قدام منه على الترابيزه كاس حب، نقود، عصيان، سيوف. انت كل حاجه عندك حلوه، انا مش عارفه انساكي. انا قاعد منتظرك بحب، انا قاعد عمال ابص عليكي وراقبك بحب. بص المراقبه هنا وبصي هنا البص، عمال بيبص عليكي وماسك عصايه الحب. فهنا مشاعره كلها حب. يعني احنا مشاعره نفسه كمان يجيلك، يعني هو عايز يجيلك بسرعه، عايز يتواصل معاكي تاني، مش عايز يبعد عنك. وبس هو مستني وقت مناسب يجي يتكلم معاكي فيه. بصي واقف بيبص على السفينه المناسبه اللي ايه يركب فيها ويمشي فيها ويعبرها، فيعبر عن طريقها. فعايز يجي بس مستني وقت مناسب. عايز الفجوه اللي بينكم دي بقى خلاص تتسد. قاعد بحب، قاعد بحب، بيراقبك بحب. جواه منهار علشان انتوا بعيد عن بعض،
عشان في خلاف أيًا كان، مش مبسوط، بيقول لِك أنا متعلق لسه في العلاقة معاكِ مش عارف أبعد عنِك. دي مشاعره في الحب مشاعر جميلة جدًا، مشاعر حلوة أوي، مش عارف يتخطاكِ، مش عارف ينساكِ. الحب جميل، يعني الحب مولع في الذرة زي ما بيقولوا. وطبعًا اللي حابب قراية خاصة يتواصل معايا على 015 5 660065، ده حجز القراءات الخاصة من داخل مصر، ومن خارج مصر على 0020155 4 660065 لحجز القراءات الخاصة من خارج مصر. يلا بينا نشوف المجموعة التانية. طبعا المشاعر المجموعة الأولى كلها حب وجميلة جدا. يلا بينا. أصحاب الحجر ده وأصحاب الحروف دي حروف اسم الشريك طبعا. مشاعره إيه في الحب؟ يلا بينا نشوف مشاعره في حبه. احنا داخلين دلوقتي بنشوف بس السؤال ده، مشاعره في الحب. شايل هم، شايل ضغط. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاعره في الحب، شايل هم ان هو يرجع يتواصل معاك تاني، خايف، حاسس ان هو دمرك نفسيا وخلاك تعبت وسبت العلاقة ومشيت. فشايل هم ان انا، دي مشاعره في البعد، شايل هم ان انا ارجع اتكلم معاك تاني، ما انت هتبهدلني، ما انت هتزعق معايا، لان انا تعبت لك اعصابك وخليتك مشيت وسبتني، انا اللي قعدت احرج لحد ما خليتك مشيت وسبتني. انا بتوازن، باحاول ابص عليك وبراقبك وبشايفك، وبس بحاول اتوازن، وبحاول ان انا امسك اعصابي كده واختار وقت معين اعرف اتكلم معاك فيه. بتوازن، بص التوازن، بيمسك السيف من هنا ومن هنا ومغمي عينه، بيحاول يتوازن، بيحاول يهدي اعصابه علشان يعرف يتكلم معاك تاني، لانه شايل هم انه يرجع يتكلم معاك بالرغم ان هو بيحبك. عارف ان هو بوظ الدنيا وخلاك مشيت وسبت له الدنيا كلها وسبتها له. هو لسه متعلق في علاقتك، لسه متعلق مش عارف يتخطاك. مشاعره كلها في الوقت الحالي بدأ ان هو يكبر في عقله ينضج، يبقى فيه تفكير هادي، يبقى فيه تفكير حد عقلاني. دي مشاعره في الوقت الحالي. بيقول لك كمان ان هو بيفكر فيك ليل ونهار، يعني مشاعره انت داخل تفكيره. انا كده جايبه برضو مشاعره. وكمان شغوف عليكي، نفسه يتواصل معاكي تاني، لسه متعلق في العلاقه، مش عارف ينساكي، مش عارف يبعد عنك. بيقول لك هنا برضو عجله الحظ نفسه ان هي نفسها تدور، هو نفسه ان عجله الحظ تدور ويرجع يبقى في تواصل بينكم تاني، لان هو مش عارف ينساكي، مش عارف يتخطاكي. دي مشاعره. بيقول لك طبعا لو هنا هنقوله معنى كمان، ان هو بيتاسف على المشاكل ووجع الدماغ اللي هو سببه لك وخلاكي تعبتي نفسيا في البعد عنه، هو بيعترف ان هو دمر لك نفسيتك، بدليل ان انت رميتي كل حاجه وسبتي كل حاجه ومشيتي. فده ما كانش من فراغ يعني. فمشاعره كلها حب، كلها تفكير، بيفكر فيكي كتير، متعلق لسه في العلاقه. دي مشاعره، مش عارف يتخطاكي، شغوف عليكي قوي، بيحبك، فنفسه في ان الدنيا ترجع تهدى كده بينكم ويبقى في استقرار بينكم تاني. دي مشاعره في البعد. واللي حابب طبعا قرايه خاصه تواصل معايا على 015 5 660065 من داخل مصر ومن خارج مصر على 0020155 4 660065 لحجز القراءات الخاصه. دي مشاعره في البعد عنك. وما تنسيش تجاوبي على السؤال اللي انا بقوله لكم كل مره، تتصرفي ازاي مع الراجل اللي بيقول لك على طول مشغول وبيختلق اعذار ويقول لك انا مش فاضي، ويقول لك ايا كان يعني، وتلاقيه لا هو قاعد ونشط انقال ومتصل الان والحاجات دي كلها. لو القرايه عجبتكم طبعا ما تنسينيش بكومنت حلو كده، واعملي متابعه للقناه، واشوفكم على خير في قراءات اخرى.